ولو الوقت متأخر، بس حكومة الخدمات، حكومة محمد شياع السوداني، آخر هداياها للشعب العراقي، آخر هداياها للعوائل المتعففة. بدل ما كنا ندفع 25,000 للكهرباء كل شهرين، هسه تدفع كل شهر 25. ما يردون يطولون عليك، يردون كل شهر يشوفونك. شكرا إلى حكومة الخدمات، وشكرا إلى وزارة الكهرباء، وشكرا إلى رئيس الوزراء. بدل ما تدفع كل شهرين 25، هسه 25 كل شهر تحطهن. هاي هديتك للعوائل المتعففة. شكرا إلى رئيس الوزراء. كل شهرين زودتن 25، ما عندكم خرب بيتي.